السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الفنين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم الحلقة ديال نهار الجمعة ان شاء الله حسب العرض على دوزيم، حلقة اكثر من رائعة غيكونوا فيها بزاف ديال الاحداث الواعرين. غادي نبداو بالمخاصمه الكبيرة اللي غادي تكون ما بين كينان وما بين عاصم على دنيا. غادي نشوفوا كينان شنو غادي يدير لعاصم، كذلك المفاجاة الكبيرة اللي غادي يكتشفها كينان غادي يكتشف باللي راه هذيك ماشي بنته، وغادي نشوفوا اشنو غادي يدير ليها هو ودنيا وكيفاش غادي ينتقموا منها ومن الام ديالها. من بعد احبتي غادي ندوزو حتى لبهار وميسون اللي غادي يتصالحوا وغادي يدوزوا واحد الوقت زوين مع بعضياتهم. غادي نشوفوا بهار كيفاش حتى غادي تقتنع انها دير العملية، وكيفاش ميسون غادي تقنعها، وبهار شنو هي الحاجة اللي غادي تشرطها على ميسون باش انها دير العملية. غادي تشرط عليها واحد الشرط اللي كبير بزاف واللي غادي يعجبكم، واحد الشرط ما غاديش توقعوه نهائيا. من بعد غادي ندوزو للفرحه الكبيرة ديال علاء من بعد ما غادي يعرف باللي ميسون قبلات بداك الشرط. ودابا احبتي نبداو على بركة الله في الاحداث الحلقة باش نشرح لكم كلشي بالتفاصيل. نبداو على بركة الله. والبداية كانت مع دنيا اللي كانت كتمشى وكانت جالسة كتفكر، كتقول دابا تولي بهار ان شاء الله، ودابا تولي حتى بنتي هدى بخير ان شاء الله، وغادي نرجعوا نتجمعوا بحال الاول. هنايا غادي نشوفوا عاصم اللي جا لعندها وجاب ليها اتاي، قالت ليه شنو بغيتي؟ قال لها انا جبت لك اتاي بالليمون. قالت ليه جبتي لي اتاي بالليمون. قال لها قال لها انت راك فاش كنتي كتعصبي وكنتي كتوتري ديما كنتي كتبغي تشربي اتاي بالليمون. قالت ليه هي دابا انت جبتيه ليا وصوبتيه بيديك. قال لها وغادي تهز داك الكاس وغادي تهرس، وقالت لي هذه هي صوبتيه، دابا انت مشيتي وسرقتي لي فلوسي وسرقتي لي الكبرياء ديالي ودوزتي عليا واحد اللحظات اللي خايبين بزاف، في الاخر جاي لعندي وكتقول لي بلي جبتي لي اتاي بالليمون، سير لا انت لا هاد اتاي بالليمون ديالك. المهم دارت فيه واحد الدورة خايبة، قالت لي شوف عاصم بعد مني يا عاصم بعد مني، الا كنتي كتسنانا نتصالحوا غير نسى شوية. يعني غادي نشوفوا الباب اللي غادي يدق وغادي تمشي لينا باش تحل الباب، غادي نلقاو كينان هو اللي كان كيدق على الباب. غادي تقول لي لينا السلام سيدي علاش كتقلب؟ قال لها انا بغيت الدنيا واش كاينه لداخل؟ قالت ليه شكون نقول ليها؟ قال لها بلا ما تقول لها والو انا غادي نمشي لعندها. قالت ليه واش هي كتسنى؟ قال لها هي راه كتسناني وكتسناني ديما وحيتها كاملة وهي كتسناني، وغادي يجي لعندها غادي يلقاها كانت نيت كتغوت على عاصم، كانت كتقول لي شوف عاصم الا كنتي كتسنى نرجعوا غير نسى، الا كنتي كتسناني انني نسمح ليك غير نسى راه عمري ما غادي نسمح لك. غادي يجي كنان قال لها مالك الوريده ديالي؟ غادي يلقى حتى عاصم تما. قال لها مالك شنو واقع؟ شوية غادي يشوف الكاس طايح تما ومهرس، غادي تقول ليه دنيا راه غير عاصم كان جاب ليا اتاي بالليمون. قال ليه دابا انت جبتي الوريده ديالي اتاي بالليمون، دابا انت مشيتي وقديتي لها اتاي بالليمون وجايبوا ليها بلا حشمه بلا حيا. شوية هنايا كنان غادي يتعصب وغادي يفقد الاعصاب ديالو لواحد الدرجة ما تصوروهاش، غادي يشد عاصم وغادي يشنق عليه. قال ليه شكون انت باش تجيب لها اتاي؟ واش انت ما كتحشمش؟ اجي لهنا انا غادي نربيك، انا غادي نقتلك، انت واحد ما كتسواش. عاصم حتى هو كيضرب حقه، كنان كيضرب حقه، دنيا ما عرفت شنو غادي دير، تخشات وسطهم كتحاول انها تفكهم والو. عاصم كيبغي يضرب كينان، كينان كيبغي يضرب عاصم. قال ليها كنحيدي من قدامي نربي هاد الحقيرة اللي ما كيحشمش باش يبعد عليك، يبعد عليها هادي راه مراتي. قال لها الاخر لا هادي راه مراتي. قالت لهم دنيا حبسوا انا ما مرات حتى شي واحد فيكم، صافي بركة من هادشي اللي كديروا. غادي تقول لعاصم سير عاصم انت من هنايا، سير من هنايا. عاصم غادي يمشي غادي يبغي يتبعو كينان باش يضربو، غادي تحبس كينان. قالت ليه كينان عافاك حبس حبس. قالت ليه قول لي اجي بعدا انت علاش جيتي لهنايا وشنو بغيتي من عندي ولا جاي للقصر؟ قال لي انا خصني نهضر معاك في واحد الحاجة ضرورية وضرورية بزاف. قالت لي شنو هي؟ قال لي من الاحسن نمشيو نجلسوا ونهضروا باش انني نشرح لك كل شيء، ولكن خليني بعدا نمشي نتفاهم مع داك الحقير. قالت لي قلت لك رسل هنا صافي ما دير ليه حتى شي حاجة. دابا هنايا غادي نكملوا مع الجيران اللي كانوا باقيين هاجمين على سلطانه وعلى علاء وحتى على زينب. غادي تجي نعيمه غادي تلقاهم وقفت قدام كتقول لهم عافاكم عافاكم رصاو ما ديروا لهم والو، عافاكم كنترجاكم. قالوا لها حيدي يا لاله نعيمه من تما حيدي، هادو غنتقموا منهم، هادو قتاله، هادو قتلوا جمال، حنا غنتقموا منهم كيف ما قتلوا غنقتلوهم، هادو ما كيسواش، هادو قتاله ما خصهمش يجلسوا في الحي. ولكن هنايا غادي نشوفوا السي صالح مع السي فؤاد اللي جايين جايبين معاهم العرام ديال الرجال وجايبين معاهم العصايات، ومشاو حماو على علاء وعلى سلطانه وبداو كيضربوا في هادو، قال لهم حيدوا ما تقيسوهمش، وبداو كيضربوا فيهم وكيجريو عليهم. الاخرين كيضربوا هادو كيضربوا من جهة، وتا هادو جابوا معاهم المعدات باش انهم يحميو سلطانه ويحميو علاء وحتى زينب. هنايا سلطانه بقات كتقول ماما تهدني ماما تهدني، ها هما جاو ها هما جاو. شوية هنا علاء غادي يقدر حتى هو يخرج وغادي يبدا يضرب فيهم حتى هو، قال لهم حنا ما درنا والو سيروا بحالكم من هنا. خرجت حتى سلطانه كتقول لهم حنا ما درنا لكم حتى شي حاجة سيروا بحالكم من هنايا. نعيمه كانت كتقول لهم سيروا بحالكم من هنايا. هنا واخيرا دوك العرام ديال الرجال اللي جابهم صالح قدروا انهم يجريو على دوك الناس كاملين، بقاو كيضربوهم وكيجريو عليهم. هنا سلطانه غادي تقول لصالح الله يرضي عليك صالح شكرا بزاف اعتقتونا. هنا يبقى كيقولوا اين نوع ديال هاد الناس هادو ما كيحشموش تهجموا عليكم بهاد الطريقة هادي، هادو راهم ما كيحشموش. هنا علاء غادي يقول صالح منين جبتي هاد الرجال هادو كاملين اصالح؟ قال لي انا راني كنت جالس. في القهوة كنت كنلعب انا وفؤاد شوية، فاش عيطتوا ليا سمعونا وجاو معنا. نتوما راكم عارفين الناس راه عزيز عليهم الاكشن، خصك غير تجبدهم. هنا غادي يقولوا لي شوف حنا معاك السي صالح، الوقت اللي احتاجيتينا احنا معاك. قال لهم شكرا لكم بزاف والله يرضي عليكم وقفتوا معنا. قال لهم علاء شكرا لكم بزاف. فؤاد حتى هو قال لهم شكرا لكم بزاف، غير سيروا دابا الا احتاجيناكم من بعد ونقولوها لكم، شكرا لكم. ودعهم وقال لواحد الراجل فيهم كانت زرقاء ليه العين، قال لها اجي نوريك ال pharmacien باش تمشي تداوي عينيك. هنا شوية غادي يخرجوا غادي يلقاو الجيران كاتبين لهم واحد الكتابة خايبة في الحيط. شوية هنا غادي نشوفوا الام ديال جمال اللي بقات كتشوف فيهم من بعد وكتقول لهم باقي ما شفتوا والو، انا غادي ندمكم على النهار اللي تزاديتو فيه، لا نتوما ولا دنيا، غير تيقوني بلي راه باقي ما شفتوا حتى شي حاجة. هنا غادي نشوفوا دنيا اللي كانت جالسة وكتمسح الكينان الدم من فمو. هنا هو كان فرحان بزاف وكان سعيد لواحد الدرجة كبيرة، كتقول ليه شوف دابا راه الا جا خويا لهنايا راه الا لقاك هنا راه باينة غادي يقتلك، عافاك غير سير من هنايا، راك عارف خويا راه الا جا وقاك هنا راه غادي يقتلك، ما كاين لاش يمشي خويا للحبس في خير ايام ولا والو. هنا غادي تشوفي قالت لي يلاه قول لي كنا نقول لي الا جيتي لهنا. قال لي دنيا انا بغيت نقول لك بلي راني وصلت هدى، راها وصلات وراني لقيت ليها دار وراني عطيتها شي فلوس وحطيت لها فلوس في البنكه وشريت ليها طوموبيل ووجدت ليها جميع الاحتياجات ديالها باش انها تقدر تعيش تما، وهي راه عايشه تما وفرحانه بزاف، ووجدت ليها قرايتها وكل شيء مزيان. هنا غادي تعنقوا دنيا وهي فرحانة بزاف، قالت لي شكرا ليك شكرا ليك بزاف كاين حيت درتي بنتي بحال بنتك واهتميتي بها ووصلتيها وهي بخير تما. قال لها غير كوني هانيه دابا نديك شي نهار ان شاء الله تشوفيها. قالت ليه شكرا ليك بزاف ما كرهتش والله ما كرهت، وغادي تعنقوا. اما هنايا كاين بقى كيشوف عاصم وبحال تيغدو تيقول ليها انا عنقتها وهذه راه مراتي انا ماشي مراتك انت. شوية هنايا دنيا غادي تعيق فاش شافت كنان جالس كيشوف عاصم غادي تدور لعندو، قالت ليه دابا انت واش كدير هادشي هذا غير باش تعصبوا. شوية هنايا غادي نشوفوا نعيمه وحتى زينب وعلاء وكذلك فؤاد وصالح، صالح وفؤاد وحتى علاء كانوا جالسين كيصبغوا في داك الحيط وكيقادوا، حيت كما قلت لكم كانوا كاتبين عليه واحد الكتابة ما هياش. هني فؤاد غادي يقول سلطانه صافي خالتي سلطانه ها حنا صالينا هاد الحيط هذا صافي راه قديناه. هني غادي تقول لهم سلطانه يلاه ولادي سربيو باش اننا نمشيو للورشه بلا ما نبقاو جالسين هنا في الزنقة، راكم عارفين علاقتنا مع الجيران دابا كيفاش ولات. هني دابا غادي ندوزو لدنيا اللي غادي تقول لك كنان انا بغيت نقول لك واحد الحاجة انت ما كنتيش عارفها، انت خاصك ضروري انك تعرفها. غادي تقول لي شوف كنان راه مراتك اولا ديك مراتك السابقة وبنتك هما راه كان عندهم فيديو فاش حنا كنا زعما كندفنوا جمال اولا فاش كنا كنتخلصوا من الجثة ديال جمال، وجاو لعندي واحد النهار وتلاقاو بيا وهددوني. وهنا غادي تفكر فاش كانوا كيهددوها وغادي تقول لهم تلاقاو معايا وراوني الفيديو وهددوني قالوا لي ما تفارقتيش مع كنان حنايا غادي نديو هاد الفيديو هذا للبوليس وغادي ندخلوك للحبس انتيا وبنتك، وهددوني بلي غادي يدخلوا ليا بنتي للحبس، قالوا لي الا ما تفرقتش معاك غادي يدخلوها للحبس. هنايا كنان غادي تصدم صدمة كبيرة، قال ولكن هما علاش داروا حاجة بحال هادي ما فهمتش شنو داروا. هنايا غادي تقول ليه هما هكا داروا كنان هما راه هددوني وهما راه ابتزوني. قال لها غير كوني هانيه الحبيبة ديالي حنا غادي نمشيو لعندهم وغادي نعرفوا علاش داروا بحال هكا وتيقيني انا غادي نوريهم اشنو كيسواو. هنايا كيف ما شفتوا معايا دنيا فرحات وفرحات بزاف فاش عرفت بلي غادي تنتقم منهم، وفاش قالتها لكنان حيتاش عارفه بلي كنان ما غاديش يتخلى عليها وبلي كنان غادي يمشي وغادي ينتقم منهم. ولكن كنان فاش غادي يمشي عاد غادي يزيد يتصدم فاش غادي يعرف واحد الاسرار كبيرة بزاف. من بعد هنا دابا غادي ندوزو لبهار وحتى الميسون اللي كانوا كيهضروا مع بعضياتهم. قالت لها ميسون علاش بهار ما بغيتيش ديري العملية، ديري العملية عافاك. قالت لها بهار انا ما نقدرش نضحي ميسون راه كاينه واحد الخطورة، انا ما نقدرش نضحي بولدي يا ميسون ما نقدرش، انا راني ما نقدرش. قالت لها ميسون سمحي لي بهار وسمحي لي بزاف هادشي هذا كامل بسبب يكون ما خطفتلكش بنتك وكون ما حرمتكش من بنتك ما كنتيش غادي تحسي دابا بهذا الاحساس هذا وكنتي غادي ديري العملية. سمحي لي بهار وسمحي لي بزاف، عرفتي شنو انتي واحد الانسانة اللي زوينة وزوينه بزاف والجمال ديالك الداخلي كينعكس على وجهك داكشي باش انتي زوينة وغزاله. عرفتي شنو يا ريت تكون هذا المرض هذا جا فيا انا وما جاش فيك انتيا. دائما الحاجة الخايبة كتجي غير في الناس الزوينين، انتي واحد الانسانة زوينة وكديري غير الخير وجا فيك هادشي هذا، يا ريت تكون جا فيا انا ويا ريت تكون مرضت انا حيتاش انا واحد الانسانة مخادعه وانا درت بزاف ديال الحوايج، انا احتليت على الناس ودرت بزاف ديال الحوايج وهانتي كتشوفني انا باقا صحيحه بحال القردة، اما انتي اللي زوينة وكديري الخير شوفي شنو جا فيك. هاني غادي تقول ليها بهار شوفي ما تقوليش بحال هكا ميسون عافاك صافي داكشي كامل راه فات. هاني ميسون بقات كتبكي وبقات كتلوم في راسها، قالت لها عافاك بهار ما تخلينيش بوحدي، عافاك اختي انا كنترجاك، انا اختك، عافاك اختي بهار ما تخلينيش بوحدي انا محتاجاك، عافاك ديري هاد العملية هادي. وغادي تعنق بهار وبهار حتى بقات كتبكي مع اختها شوية. هنا غادي تقول ليها بهار شوفي يا ميسون انا عندي ليك واحد الحاجة، الا كنتي بغيتيني ندير هاد العملية هادي فانا عندي لك واحد الشرط وعندي لك واحد الشرط كبير بزاف. هنيا ميسون غادي تفرح، قالت لها قولي لي اختي، قولي لي غير قولي لي شنو هو الشرط اللي بغيتي وانا كنوعدك باللي غادي نديرو. قالت لها ميسون انا راه باقي الضمير ديالي كيأنبني من جهة واحد الحاجة. قالت لها شنو هي؟ قالت لها بسبب داك الولد اللي طيحت ليك، انا عارفه بلي انا السبب ولكن ما كنتش قاصده، والله ما كنت باغا حتى شي حاجة تادي داك الولد اللي كان عندك في كرشك، سمحي لي عافاك انا راني ما كنتش قاصده، ما كنتش باغا يوقع ليه بحال هكا. قالت لها ميسون انا راني عارفه اختي، وانا راني عارفه بلي انت ما كنتيش قاصده. هنا غادي تقول لها بهار شوفي يا ميسون الا كنتي بغيتيني نتعالج حتى انت خصك تعالجي. قالت لها ميسون كيفاش؟ قالت لها حتى انت يا ميسون خصك تعالجي، حتى انت راه قدرتي تعاودي تولدي مرة اخرى ان شاء الله. قالت لها بهار اختي هذا الشيء راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، الاطباء قالوا لي بلي حاجة مستحيلة. قالت لها على حنا ميسون البارح واش ما كناش كنقولوا بلي انني انا نبرع حاجة مستحيلة، وها هو اليوم لقينا واحد العلاج اللي جديد، واش انت دابا كتامني بلي انا غادي ندير هاد العملية هذه وغادي نخرج منها بخير وعلى خير؟ قالت لها ميسون انا متاكدة بلي غادي تخرجي من هاد العملية بخير وعلى خير وبلي غادي تبراي. قالت لها باري وحتى انا متاكدة بلي فاش غادي تقلبي على العلاج غادي تلقاي العلاج وغادي تعالجي وغادي تولدي حتى نتيا، ونربي ولادنا مع بعضياتنا، وتولدي شي بنيته ولا شي وليد، ونولد حتى انا ولدي ونربيهم مع بعضياتنا. عافاك ميسون عافاك كنترجاك. هاني ميسون من بعد هادشي هذا كامل وغادي تقرر انها توافق. قالت لها صافي واخا اختي واخا انا موافقة، الا كنتي غادي تقبلي انك تعالجي صافي حتى انا موافقة وغادي ندير اللي قلتي لي عليه. وغادي يتعانقوا مع بعضياتهم، وكان واحد الاجواء اللي ما نقول لكمش شحال زوينين. اخيرا رجعوا بحال الاول. هنيه غادي يمشيو غادي تقول لها بهار يلاه نوضي نمشيو لواحد البلاصة. قالت لها فين؟ قالت لها غير يلاه غادي نوريك واحد البلاصة مفاجاة، دابا انا راه خاصني ندير العملية وخاصني نجيب واحد الحاجة. غادي يمشيو يديروها مفاجاة وغادي نشوفوا هاد البلاصة هادي علاش غادي يمشيو. هنيه غادي نشوفوا انيس اللي غادي تشوش على بهار، غادي يعيط ليه غادي تقول له بهار انيس انا راني قررت ندير العملية. قال لها بلاتي بلاتي واش بصح كتهضري يا بهار واش بصح؟ قالت ليه بصح انيس كنهضر انا صافي قررت انني ندير العملية. قال لها فرحتيني بزاف فرحتيني، عرفتي ما تصوريش انا شحال فرحت. غادي يخرج من الطوموبيل وبغى يطير بالفرحه. قال لها قولي لي فينك دابا قولي لي فينك. قالت ليه شوف انا دابا غادي نصيفط لك الموقع، ولكن انا غدا انا وميسون خصنا نشريو شي حاجة للعملية. قال لها كيفاش تشري شي حاجة للعملية شنو غادي ديري؟ قالت ليه شوف ما غادي نقول لك دابا والو، فاش غادي نمشي انا وميسون ونسالي وغادي نصيفط لك الموقع واجي عندنا انت ونوران صافي. قال لها صافي عرفتي شنو راكي فرحتيني بزاف بهار. قالت ليه كنبغيك بزاف. قال لها حتى انا كنبغيك بزاف. وغادي تقطع عليه باش تمشي هي وميسون وما بغاتش تقول ليها شنو غادي يجيبوا. هنايا انيس غادي يفرح وفرح بزاف كيف ما قلت لكم فاش عرف بلي بهار غادي دير العملية. هنايا صافي غادي يقطعوا على بعضياتهم، وانيس بقى فرحان وبقى بغى يطير بالفرحه لدرجة انه حبس في الطريق كيف ما شفتوا معايا. اما بهار هنايا جرات ميسون قالت لها يلاه سيدي قدامي نمشيو انا وياك. هنا انيس بقى فرحان وبقى جالس وكيفكر وكيقول الحمد لله ربي الحمد لله. غادي يمشي وغادي يشوف واحد الراجل كيبيع غزل البنات اولا الصوفه كيف ما كنقول لها. قال ليه عافاك بغيت نشري منك هادو كاملين. قال ليه مول الصوفه واش بصح كاملين؟ قال ليه بغيت نشريهم منك كاملين. دابا هنايا غادي ندوزو لكنان اللي قال للراجل اللي خدام عنده فين هي الام، شتك تجيب لي هنايا غير البنت، فين هي الام ياك قلت لك تجيبهم لي وتجمعهم لي بجوجهم هنايا. قال ليه شوف السي كنان حنا راه درنا كيف ما قلتي لنا شحال هادي وقلتي لنا راقبوها وحنا كنا كنراقبوها، وصراحة بغيت نقول لك واحد الحاجة. قال ليه قول شنو كاين. قال ليه عرفتي شنو السي كنان، ديك المراة راه صدقات واحد المراة خايبة بزاف، واحد المراة فاسقه، واحد المراة حياتها كاملة غير في الملاهي وباقا لحد الان كتلعب على الرجال وكدور عليهم، ماشي غير انت، هي حاليا راه شحال من راجل تعرفت عليه وشحال من راجل تلاقات معاه في الملهى وجالسه كتضحك على الرجال وكتنصب عليهم. قال لي هضر بشوية هضر بشوية، شوهتيني قدام الناس شوهتيني قدام الناس، كتهضر بحال هكا الدنيا غتسمعك. المهم هنايا كنا كما كنقولوا بحال الا ما رضاش. هنايا غادي يقول ليه وفينا هي دابا؟ قال ليه شوف اسمح لي السي كنان، حنايا فاش عرفنا هادشي هذا كامل مشينا باش نجيبوها لك، هي عاقت بينا وهربات. هنايا قال ليه كيفاش هربات؟ من بعد غادي يقول ليه شوف السي كنان وباقي غادي نقول لك واحد الحاجة اخرى. قال ليه باش غتصدمني عاوتاني؟ يقول قال ليه السي كنان هاد البنت هادي راها ماشي بنتك. هنايا كان غادي تصدم صدمة كبيرة. قال ليه حنا راه تلاقينا مع الراجل اللي الاب الحقيقي ديال هاد البنت وقال لنا بلي راه هو الاب ديالها وبلي هما راه غير نصبوا عليك وبلي راه غير كذبوا عليك، هادي راه ماشي بنتك الحقيقية. هنا كنان غادي يتصدم صدمة كبيرة، غادي يقول ليه سير دابا خوي دابا ديك الكوزينة كاملة ما بغيتي يبقى فيها حتى شي واحد، ودي ليها و3 دقائق من ورا هاد الوقت هذا غادي تجيب ليا هاد البنت هادي للكوزينه. هنا كنان غادي يدخل وغادي يتعصب وبدا كيهرس في الماعن وكيقول علاش كيوقع هادشي هذا كامل، علاش حنايا اي واحد كيولد شي واحد كيصدق ماشي باه الحقيقي، وعلاش اي واحد كيقلب على الاب ديالو، علاش حتى واحد فينا ماشي الاب ديال شي واحد حقيقي، علاش الاباء والابناء حتى واحد فينا ما عنده اب حقيقي ولا ابن حقيقي. صراحة كان هو اللي اختصر لنا المسلسل، راه اي واحد كيولد شي واحد في الاخر كيصدق يا مربيه يا ما والدوش يا. المهم انا كتقول ليه كنان تهدنا كنان، واش انا قلت لك من الاول، انا راني قلت لك من الاول بلي هذوك راه غير نصابات وبلي كيكذبوا عليك وما تيقتينيش وعيشتيهم معاك. ايوا ها انت دابا شفتي شنو قلت لك، ياك ياك راه قلت لك بلي راهم نصابات وصدقوا نصابات. شوية هنا غادي نشوفوا الخدام ديال كنان غادي يدخل بنته اولا بنته المزيفه، غادي يبقى نقولوا ليه بنته المزيفه. قال لها اجي لهنا انت يا وماماك مشيتو ودرتو عليا واحد الخطة خطيرة، واحد الخطة خطيرة، وقلتوا لي بلي انا هو باك الحقيقي، واش ما حشمتيش؟ اجي لهنا قول لي واش ما حشمتيش انك تنصبي عليا وتكذبي عليا يا بنتي الغزالة. وكيشدها وكيهدد فيها. هنا كتقول لهم شنو غادي ديروا ليا، قولوا لي شنو غادي ديروا ليا عافاكم. قال لها لا لا حنا نديروا لك شي حاجة، حنا ما نديروا لك حتى شي حاجة، انت غير كوني هانيه غادي تشوفي دنيا. قالت ليه مادام دابا هذه اكينان ماشي بنتك الحقيقية، اشنو بان لك نشدها ونتبرع فيها مزيان ونفكرها بدو كاع دوك التهديدات اللي كانت كتهددني. قالت لهم لا نتوما ما تقدروا ديروا ليا والو، ما تقدروا ديروا ليا والو، انا راه عندي تسجيلات، عندي الفيديو ديال دنيا وهي كترمي داك الراجل وهي كترمي جمال في البحيرة، غادي ندخلها للحبس. قالت ليها دنيا بصح دابا بصح انت غادي تدخليني للحبس، اجي لهنا نقول لك، اجي لهنا. هنايا ديك البنت غادي تمشي وغادي تهرب، من بعد ما دنيا غادي تنتقم منها. هنايا غادي يمشي كنان ويتبعها. قالت ليه صافي كنان دابا غير خليها هي راه هربات، دابا نخليك نمشي انا للقصر. قال لها كيفاش غادي تمشي للقصر، واش انت غادي تمشي تخليني وتمشي عند داك الحقير ديال عاصم؟ قالت ليه قلت لك انا ما غاداش لعند عاصم، سمعني يا كنان، انا قلت لك انا راني غادا للقصر وغادا باش نرتاح، وبغيت نقول لك واحد الحاجة، عرفتي شنو الشكل ديالك وانت هز هاد الموس هذا وجالس كتجري به، صراحة زوين بزاف، وغادي تمشي وغادي تخليه. اما دابا غادي نمشيو وغادي ندوزو لبهار وحتى الميسون. بهار كتقول لميسون يلاه عاونيني، قالت لها ميسون حنا علاش جينا لهنا؟ قالت لها بهار واش نسيتي يا ميسون بلي انا غادي ندير العملية وراه غادي يقطعوا لي شعري كامل، خاصني ناخذ شي باروكه. قالت لها بهار يلاه عاونيني يا اختي، عاونيني شوفي شي وحده غادي تجي معايا زوينة. قالت لها ميسون كلشي اختي كيجي معاك زوين، انت اصلا غزاله، اي وحده هنايا غادي تجي معاك زوينة. قالت لها بهار جالسة كتضحكي عليا، شوفي هذه كيفاش جاتني. وبقاو جالسين وكيضحكوا مع بعضياتهم. شوية هنايا ميسون غادي تلبس واحد الباروكه، غادي تقول لها شوفي يا بهار قولي لي دابا انا علاش كنشبه، شوفي ليا هذيك اللي ما مربياش، انت ما مربياش. غادي تشوف فيها بهار قالت لها كتشبهي خالتي غنيمة. شوية عاوتاني غادي تمشي وغادي تلبس واحد الشعر كيشبه ديال دنيا. قالت لها انا غنحرقكم، انا غنحرقكم كاملين. وبقات كتعوج في دنيا. غادي تقول لها بهار ناري كتشبهي لدنيا اطاها. شوية غادي يجي داك الراجل قال لها اختي نتوما شنو جالسين كديروا؟ قالت ليه والو والو غير جالسين كنلعبوا. شوية غادي تلبس عاوتاني واحد الباروكه في اللون الكحل، غادي تقول لها شوفي شوفي يا بهار واش انت عرفتيني شكون انا؟ قالت لها بهار لا لا ما عرفتكش. قالت لها هذا راه راجلي فاش ما كيديرش داك الجيل لشعرو. وبقاو جالسين كيضحكوا مع بعضياتهم. ما يمكنش انا شحال ضحكوني في هاد اللحظات والله ما نكذب عليكم. شوية انا غادي نشوفوا انيس وصل هو وبنته جايبين داك غزل البنات معمرين به الطوموبيل. انيس كيقول لبنته ما غاديش تاكليها بنتي كامل غادي يضرك. قالت ليه صافي بابا انت كون هاني ما غاديش ناكلو كامل. هنايا غادي يهبط انيس باش يهبطها باش يتلاقاو مع بهار. هبطها وبقاو جالسين شوية. هنايا غادي يشوفوا بهار وميسون جايين، وبهار اختارت وحده واحد الباروكه ولبساتها، وحتى ميسون حتى هي اختارت معاها وحده باش ما تحسش بهار بلي راها بوحدها. هنايا غادي تجي بهار لعند انيس، انيس غادي يشد بهار وهو فرحان بزاف. قال لها بهار جيتي زوينة، انت راكي جيتي زوينة وجيتي زوينة بزاف، وغادي يعنقها. بهار كانت فرحانة بزاف، كذلك حتى ميسون وحتى نوران وهي كتشوف هذا المنظر هذا، وميسون كانت متاثرة. هنايا غادي يقول لها انيس بهار في خبرك انا كنبغيك وغادي نبقى كنبغيك واخا تمرضي واخا يوقع اللي وقع، انا كنبغيك وانا كنموت عليك، وانت جيتي زوينة وجيتي غزاله. قالت لي شكرا ليك وحتى انا كنبغيك وكنبغيك بزاف. هنا غادي تجي عندهم حتى نوران، قالت لها نوران ماما جيتي زوينة، وغادي تعنقها وغادي يكون واحد العائلة سعيدة بزاف. شوية هنا انيس غادي يقول لهم يلاه نمشيو، يلاه دابا نمشيو للقصر ديالنا، يلاه نمشيو لدارنا. غيمشيو وغادي يخليو ميسون. ميسون صافي تقلقات، غادي تقول هما اصلا علاش غادي يديوني معاهم وعلاش غيديوني، شكون انا بالسلامة. شوية غادي تفاجئ بهار، غادي تعيط ليها غتقول لها يلاه بهار تمشي معنا. قالت لها واش بصح نمشي معاكم انا؟ قالت لي غادي تمشي معنا، علاش غادي تجلسي هنا بوحدك، يلاه معنا. هنا ميسون فرحات بزاف حيتاش بهار ما تخلاتش عليها، وصراحة عجبني الحال بزاف فاش بهار ما تخلاتش على ميسون وما خلاتهاش بوحدها. هنايا غادي يدخلوا، وهنايا ميسون غادي تقول لنوران يلاه ذوقيني يا بنتي، ذوقيني حتى انا من غزل البنات. هنايا نوران كانت باقا واخده منها موقف، قالت لها هاد الغزالة هادي امتى انت ما غاديش تبقاي واخده مني موقف، اعتبريني الصديقة ديالك، ما بغيتيش تذوقيني ياك. هنايا نوران غادي تصالح مع ميسون وغادي تذوقها وغادي يكونوا فرحانين بزاف مع بعضياتهم. وحتى انيس كان كيضحك حيت ميسون ما يمكنش شحال ضحكتهم وهي كتلعب مع نوران، ونوران حتى هي كانت فرحانة. اما دابا هنايا غادي نمشيو وغادي ندوزو للسلطان اللي كانت في الورشة مع زينب ومع كلشي. غادي تقول لهم ما نعرف شنو غادي نديرو دابا، باينة بلي خيرية ما غاديش تخلينا بوحدنا، وباينه بلي غادي تكره فينا الحي كامل، وبلي غادي دير لينا شحال من حاجة خايبة. شوية هنا غادي نشوفو ميسون اللي غادي تتصل بعلاء، قالت ليه السلام علاء حبيبي انت. انت كي داير واش بخير؟ قال لها قولي لي شنو واقع البهار، واش بهار بخير؟ حيتاش قبل كانوا كيهضروا، كانت سلطانه قالت لهم ما نعرف بهار كيفاش غادي تولي، واش هي بخير؟ هنايا غادي تقول لهم هي راها بخير، هي راه بخير، نتوما غير كونوا هانيين، هي راه قررت انها دير العملية، غدا غادي دير العملية وغادي تبرا ان شاء الله. هنايا علاء فرح وفرح بزاف، قال الحمد لله ان شاء الله غادي تبرا. قالت ليه وبغيت نقول لك واحد الحاجة علاء اخرى، عرفتي شنو؟ انا راني وليت حمراء بحال الباربه، ولكن خصني نقول لك واحد الحاجة اخرى، عرفتي شنو؟ انا حشمت بزاف. قالت لي علاء انا بغيت نولد وبغيت نولد معاك، وغادي نقرروا اننا نولدوا وغادي ندير العملية وغادي نبرا وغادي نعاود نولد لك شي وليد اخر. هنايا علاء تصدم، قال لي شنو كتقولي ميسون؟ انا غنولي اب، انا غنولي اب. سلطانه سمعاتو قال انا غنولي اب، تصدمات. قالت لي غير ما تقولش بحال هكاك وما تسرعش، انا راه قلت لك غير غادي نتعالج، ما نعرف واش غادي نقدر انني نتعالج ولا ما نقدرش نتعالج، ولكن انا راني خديت قرار وانا راني وعدت بهار، وعدتها بلي راه الا بغات حتى هي دير العملية حتى انا غادي نقرر انني نتعالج باش انني نولد، يعني انا دابا بغيت نكون ام وبغيت نولد ليك شي وليد. المهم هنايا كان فرحان، قال لها انا غنولي اب، انا غنولي اب، انا كنطير بالفرحه. قال لها قولي لي فين كنتي؟ قالت لي انا كاينه في القصر، اجي لعندنا. قال لها انا غادي نجي، وانا غادي نجي دابا. قالت لي كنبغيك بزاف، قال لي حتى انا كنبغيك بزاف. وعلاء فرح، ما يمكنش شحال فرح لواحد الدرجة كبيرة، غير غادي يقطع، غادي يمشي وغادي يعنقهم كاملين بواحد الهستيريه كبيرة. قال لهم واخيرا غنولي اب، اخيرا غنولي اب. خالتي سلطانه غيعنقها، غيمشي وغيعنق صالح، وغادي يعنق كذلك حتى فؤاد، غادي يجي وغادي يعنق نعيمه، ولكن غادي يمشي لعند زينب. قال لها زينب غير سمحي لي ما نقدرش نعنقك، حيت راه الا شافتني ميسون راه غادي تعلقني هنايا، ما يمكنش. وبقى جالس كيضحك معاهم شوية، غادي يقول لهم ها انا غادي نمشي لعندها دابا، ها انا غادي نمشي لعندها، ولكن خصني ضروري نقلب على الفلوس، مرتي دابا خصها تتعالج، خصنا ضروري نديروا الفلوس باش مرتي تقدر تتعالج وتقدر تولد ليا وليد. هنايا غادي تقول لهم نعيمه يلاه نوضوا دابا غادي نوقفوا وقفه وحده، وغادي تحط كاع دوك الفلوس اللي عندها. قالت لهم انا هما الفلوس هادو اللي عندي حطيتهم. سلطانه كذلك غادي تحط الفلوس اللي عندها، صالح غادي يحط الفلوس اللي عنده، كلهم غادي يحطوا الفلوس على قادين باش انهم يمشيو ويشريو الحوايج. هنا قالوا لعلاء شنو غادي نديروا؟ قال لهم غادي نديروا الخطة ديال ميسون، غنمشيو وغادي نشريو الحوايج وغادي نبيعوهم غدا في السوق باش نجمعوا الفلوس. هنا دابا غادي ندوزو لميسون وحتى البهار اللي كانوا جالسين كيوجدوا مع بعضياتهم الطابله. غادي تجي لينا غادي تقول البهار فرحت بزاف بهار ملي قررتي تعالجي. هنايا ميسون غادي تسول لينا، قالت لها ما قلتيش فين هي ديك ريحان وفايزه والام ديال فايزه، شفتنا حنا اللي جالسين كنوجدوا في الطابله. قالت لها لينا صراحة والله ما عرفت فين هي ديك ريحان، والله ما عرفت فينها اختفت. قالت لها ميسون علاش واش شكون وقعت لها شي حاجة؟ قالت لها صراحة ما عرفتش شنو وقع ليها، ولكن الحمد لله تهنينا منها الحمد لله. وغادي تمشي لينا غادي تقول لها ميسون ورجعي لهنا عطينا غير الخبر نشوفوا المراة شنو وقع ليها. شوية انا غادي يجي محمود امير غادي يعنق بهار وهو فرحان، قال لها الحمد لله بنتي قررتي انك تعالجي. قالت لي بابا انا قررت نتعالج وان شاء الله غادي نولي مزيان. غادي تجي دنيا وغادي تسمعهم غير عن طريق الصدفة، غادي تقول لهم سمحوا لي غنخسر عليكم هاد اللحظات السعيدة، واش نقدر حتى انا ننضم لكم ونكون منكم حتى انا ونكون من هاد العائلة هادي، بغيتكم تسمحوا لي بزاف، وانا سمعت هادشي اللي قلتو فاش كنت جاية وانا فرحت لك بزاف بهار، وان شاء الله غادي تشافاي. هاني غادي تقول ليها ميسون اجي لهاديك حماتي ما تبقايش جالسة بوحدك، اجي جلسي معنا هنايا واهتمي براسك معنا حتى حنا هنايا، وجلسي معنا وجي معنا حدا الجماعة ديالنا. هنايا غادي تجلس غادي تقول لها ميسون عرفتي شنو كاين البرد بزاف حماتي. قالت لها بصح ميسون عندك الحق كاين البرد، ولكن انا بغيت نحافظ على الجمال ديالي. قالت لها راه باينة. شوية انا غادي نشوفوا انيس اللي كان جالس كيضحك مع بنته نوران، وكانوا كاملين فرحانين واحد العائلة سعيدة. غادي يجي انيس وغادي يدي بنته وغادي يعنق بهار، قال لها شوفي هاد الغزالة هادي، قلت لك ما تاكليش داك غزال البنات كامل وغادي يضرك. قالت ليه بابا ولكن راه بنينه بزاف وحلوه. قال لها بنتي انا غادي نوجد لك احسن حلوة بغيتيها. قالت لها بهار شوف بلا ما تمشي وتوجد الحلوة عافاك، راه داك النهار فاش وجدتي الحلوة راك خليتي الكوزينة مكركبه شي سيمانه. قال لها ياك بهار ياك. هني غادي يسول نوران قال لها بنتي واش ديك الحلوة اللي كنت دايرة خايبة اللي كنت درت خايبة؟ قالت لي لا بابا بالعكس ديك الحلوة اللي وجدتي راه احسن حلوة وبنينه بزاف. وبقاو جالسين وضحكوا مع بعضياتهم وفرحوا بزاف. هني غادي يقول لمحمود امير واخيرا قدرنا اننا نرجعوا نكونوا عائلة وحده وفرحانين كاملين مع بعضياتنا. وعلى هاد اللحظة هذه احبتي غادي تسالي الحلقة ديال هاد النهار، وعلى هاد اللحظة هذه الزوينة اللي شفنا فيها العائلة كاملة تجمعات وكاملين نرجعوا مزيان، ولكن ضروري ما غادي يرجعوا المشاكل، وضروري ما الحلقة الجاية غادي تشوفوها كيفاش دايرة وكيفاش عامرة مشاكل وشنو غادي يوقع، وغادي نشوفوا بهار واش غادي دير العملية او لا. المهم كما قلت لكم غادي تكون واحد الحلقة واعرة بزاف حتى هي بحال جميع الحلقات. دابا ما عليا الا نقول لكم ما تنساوش تابوناو في القناة باش يطلعوا لكم جميع الفيديوهات، وما تنساونيش من les j'aime ديالكم و les commentaires باش يطلعوا لكم جميع الحلقات ديالي. كنبغيكم بزاف بزاف وتصبحوا على خير.